هذا الوقت أرسل معاوية رضي الله عنه جيشا لحماية عثمان، والقعقاع أرسل من الكوفة جيش، وعبد الله بن أبي السرح حرك جيشا من مصر ليحموا الخليفة. لكن الوقت قد انتهى، وجلس يقول لزوجته: لقد رأيت رسول الله، أعطيني المصحف. وأخذ المصحف رضي الله عنه وجلس يقرأ، ومر على آية في سورة البقرة: فسيكفيكهم الله. قالت نائلة: فعلمت تأويلها بعد موته، أن الله يكفيه إياهم بعد الموت، بمعنى يفضح ويموت. وما من أحد شارك في قتل عثمان إلا مات مجنونا، أو مات مسحولا، أو مات مذبوحا، أو مات ميتة فيها قد افتضح أمره. ثم كان رضي الله عنه وأرضاه يقرأ القرآن، ثم تجمعوا على عثمان، قالوا: تنازل عن الخلافة وإلا قتلناك. وكان يقول: لا إله إلا الله فسيكفيكهم الله. تقول نائلة: استأذنت زوجته، قلت: يا عثمان ائذن لي أخرج إليهم وأخلع حجابي على رأسي، لأن العرب من أول إذا شافت رأس المرأة يتحاشونها ويستحون منها. وهذه رسالة إلى الذين لا يعرفون هذه القيم حتى في الجاهلية. قال له عثمان بن عفان: لا والله يا نائلة، والله لتقطيع جسدي قطعة أهون علي من أن يرى أولئك الرجال منك شعرة واحدة. دعيهم يا نائلة، فإني سأفطر مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. تقول نائلة: ودخلوا على عثمان وهو يقرأ القرآن، فرفع رجل منهم السيف عليه فمدها على يده اليمنى فقطعت. فقال عثمان: اللهم اشهد أن هذه اليد كتبت وحيا نزل على نبيك. إني قد كتبت مدافعا